لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. وانتم كتشاهدوا فيديو جديد على قناة اوما SMR. عارفة راسي غبرت عليكم، mais انا رجعت لكم ب énergie جديدة، énergie زوينة ان شاء الله. فإلا عجبكم الفيديو ديروا واحد j'aime، واحد قليب في commentaire بحالكم، وديروا abonner باش يكونوا يطلعوا لكم الفيديوهات ديالي جداد. يلا، هاد الفيديو عبارة على مشتريات، اي ماشي بزاف، غير شوية وصافي. فقلت علاش لا ما نشاركهمش معكم ونبدا بهاد الفيديو هذا باش نحيد العكس. صراحة كان شاد فيا العكس بزاف، mais نضت قلت غنوض نبدا بهاد الفيديو هذا باش نحيدو العكس. يلا اجيو نوريكم المشتريات ديالي. هادو على شكل piercing، mais بلا ما تضطري انك تقبل وجينا وداكشي. فيهم واحد الدخيلة هكا وكيكونوا في الودينة بحال هكا، كيجيو زوينين. فشفتهم وعجبوني وخديتهم انا. صافي، هنايا نعلهم معكم باش نوريهم ليكم، نوريكم الشكيلات اللي فيهم. فهنايا كاين الاولاني على هاد الشكل هذا simple، وفيه واحد دكيكات هكا مدكيكين، كيف نشرح لكم. المهم هانتوما كتشوفو فيه، هذا الاولاني. الثاني فيه جوج سنينات بحال هكا، بحال جوج خويتمات. صراحة simple وزوينين. الثالث على شكل السبولة، ولكن هادي كبيرة، سبولة كبيرة، ما كاين واحد اخر في سبولة صغيرة. انا كنت نحاول باش يبان لكم، ما كانش كيبان مزيان، ما عرفتش علاش. تليفون هبل تا هو شد معايا العكس، mais قلت والله ما نعكس. فصافي، هنا كانت سبولة صغيرة شفتوها. وهذا الاخراني كان فيه ثلاثة ديال الدويورات، والوسطاني فيه شي شوية ديال المجوهرات ديك الذهبية. المهم، وثاني حاجة انا هادي تسمعوا، نخليكم مع شوية الاصوات ديالهم هما نيت. درت شوية الاصوات، عاد غادي نوريكم الحاجة الثانية. ثاني حاجة اللي هو هذا شنو هو؟ هذا ماشي bracelet، ماشي سلسلة، هذا خلخال. عجبني وقلت غادي ناخدو، غادي نلبسو في الدار. فصافي خديت انا خلخال، عجبني فيه دوك اللعيبات هكا ملونين، وفيه دوك اللعيبات فيهم اللوينات، وفيه هذا نسيت عليا سميتو. المهم هاديك ديبي نقريا كتدبري. المهم الا سمعتو بعض هكا النقاطات وداكشي، هادي الشتا كاينه تبارك الله، شتا مجهده وكتسمع مع الشرجم، فما عندي ما ندير ليها، صبروا ليها. صافي، هنايا كيف ما شفتو هكا كيجي، صراحة كيجي زوين، ما ندمتش علاش خديتو، جاني زوين. وصافي، غنخليكم عاوتاني بعض الاصوات. وكان هادو ضفيرات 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 ضفيرات، فخديت هاد الضفيرات هادو تا هما عجبوني، اللون ديالهم زوين، فيهم داك اللون ديال لون السما والغيوم هكاك داك اللوين، فزوينين تا هما. بهذا الشكل هذا كي قلت لكم. شفتوا فيها داك اللون ديال السما والغيوم، عجبتني. ونشوف واش انا قد فراتي بعدا، حيت جابي نجربو معاكم هنايا. فصافي انا كذا كنجرب. شكون اللي كيعجبو الضفيرات؟ اسمحوا ليا جاني الناس جاب ليا الصوت ديال الشتا والهدوء، جاب ليا الناس صراحة. فانايا تندير بعض الاصوات، نتمنى يعجبوكم. وكيف كنقول لكم ديما اقترحوا عليا فيديوهات اللي باغيين نديرهم لكم، انا ما ناسياش. واحد البنوته قالت لي ديري لينا شي طاجين وشاركيه معنا. ما ندير طاجين غنشاركو معاك اكيد. معنا بزاف ما كنديرش طاجين، ما كنديرش تخميره وداكشي، ف كندير شي حاجة اللي تكون خفيفة، فهمتوني. فصافي هذا ما كان. وعاوتاني واحد الوليد قال لي ديري لينا لعبي في لعبه ديال لعبه كراش ولا لعبه الغاز، فما ناسياكش انا سجلت فيديو ما كيف قلت عكست، والله كانت فيا واحد العكس اللي ما يمكنش. اليوم ان شاء الله غادي نحيد هداك العكس. انايا واحد كيف نقول لكم، واحد السيروم ديال الشفيرات، كينوض الشفيرات. لقيت الناس بزاف كيدويو عليه واول مرة غنجربو صراحة، وقال لك بلي كينوض الشفيرات وهذا. فانا بقدرت ماسكارا وسميتو، فبداو كيخففوا ليا شفيراتي، وقلت علاش لا نجربو، ولا كان زوين نستغناو على كاع على ماسكارا، ما باقيش نديروها صراحة. فقلت نجربو معاكم وغادي نرد عليكم الاخبار. هي زويده، هي ماشي سيروم زويده، يلا قريتها دابا وعلى زويده. فكتنوض قالك الشفيرات، غسلي شفيراتك مزيان وصافي كديريهم، من بعد تديريهم وتتنعسي اي نقيطه، وكديريهم من الفوق ماشي من الداخل. فصافي قلت نجربو وخديتو. الرويحه ديالو جاتني عادية، ماشي شي رويحه اللي خانزه ولا رويحه عادية، ما فيهاش بزاف د الريحة، يعني خفيفة. الا ما شميتيش مزيان ما تشمش ليك. وخديت صغيرة ديال وقيله 5 مليلتر، ما عرفتش، فخديت الصغيرة باش نجرب وصافي. اصغر حجم زعما عندهم خديتو. فصافي هذا ما كان. وغنوريكم هنا هاد الرويحه خديتها من المصلى منين خرجت، خديتها من المصلى، فكانت زوينة. référence 93 93 93 F. الرويحه ديالها ريحه النقا صراحة، وريحه الورد، عرفتي ريحه داك الورد مخلط هكا، فكتعجبني انا ريحه الورد. فخديتها كيف شميتها، خديت الروح ديالها، خديت الروح وقلت ليه دير ليا غير الروح فقط، ما تخلطهاش ليا بحال زويته، وخلط ودار ليا غير زويته هنايا. ومرة كنشمها باش تعطيني l'énergie زوينة. ايوا هنايا واحد الدبدوب هنايا غنشاركو معاكم، وقولوا لي نتوما. شي فيديو عليه، صراحة عجبني وقلت علاش لا ما نجربش معاكم انني زعما نقادو معاكم. انا اول مرة عمرني خدمت بالكروشي، وهذا اول مرة غادي نخدم بالكروشي. فإلا بغيتو هذا الفيديو زعما ندير فيديو معاكم قولوها لي في les commentaires باش ندير معاكم فيديو نتعلمو بجوج. صراحة كيبان صعيب mais تحديت راسي وقلت علاش لا ما نجربش ونشوف واش غادي يصدق ولا لا، واش غيصدق ولا لا. فغنحاولو معاه وغنتعلمو بشوي بشوي انا وياكم حتى نخرجو هاد الدبدوب هذا ان شاء الله. كيف ما كتشوفو هنايا حتى اللوينات ديال الكاشكول ديالو، اللوينات كاملين ديال الكاشكول دايرينهم هنايا. هاد الكرتونه حاطين لك فيها كلشي، دايرين الصوفه باش غادي تديري داك الدبدوب، وحتى la boîte باش تقدري تعمريه، وكذلك دايرين هذا الكروشي وواحد النفتاحه، ماشي نفتاحه ديال الحديد، نفتاحه ديال الميكا باش انك تقدري تعاوني بها ولا ما نعرف. انا باقي ما عرفتش بالضبط كيفاش كيتخيط. انا غادي نمشي حاطين واحد الورقة تما كيعطيو étape par étape باش تعلمي étape par، فغادي ندير معاكم étape par étape نشوفو كيف يخرج هاد الدبدوب هذا. فإلا بغيتو هاد الفيديو كيف قلت لكم قولوها ليا في les commentaires باش نديرو انا وياكم، باش نديرو اصوات ديال الحياكه والاصوات ديال الخيط وسميتو شكون كيعجبو دوك الاجواء. ودابا الشتا وشي كاس د القهوة ولا كاس ديال الشكلاط وقعدي وهكا. يا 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 شكون اللي كيعجبو هاد الجو هذا غزال فن. نكمل. شتو هاد الورقة هادي كبيرة فقلت غادي نحاول معاكم وتشوفوا التجربة اول مرة ليا، فماشي مشكل كيف ما خرج، ونتمنى يخرج كيف ما هذاك الدبدوب حيت الزوين عجبني الصراحة بزاف. فصافي هذا ما كان، ونتمنى تكونوا بخير وعلى خير. وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو هذا، وكيف ما قلت لكم من قبل الى عجبكم الفيديو ديروا واحد j'aime وواحد commentaire واخا يكون فيه قليل بحالكم، وديروا لي abonner باش يطلعوا لكم الفيديوهات ديالي وتشجعوني، ما فيها باس. كيف ما شتي هذا هو اللي قلت لكم فيه هذاك سميتو. فانا كنت نقول لكم زعما الا بغيتو نخيط معكم هاد الدبدوب قولوها ليا. فصافي هادشي اللي كاين، فغيكونوا هانيين ان شاء الله. ان شاء الله ما نبقاش نتعطل عليكم فيديوهات، غادي نجتهد زعما نولي مجتهدة ونولي نعمل فيديو في النهار ان شاء الله، ان شاء الله يا ربي. فهذا ما كان. فصافي انايا تنوريكم اشنو لقيت فيه. كان فيه 3.5، هذا وقيلا كاين فيه توما les tailles، هادو اللي عاطيني 3.5. ما كنوريكم كيفاش. ويلي.